يغني لي سارة كرات ملكتنا نسعة تداليو صوابات بيزنس حزنا قريبنا لنا سنة صانحت أو هو قلقالوت ديجيتالايز بمقبار نكراي أكاونت برز خفت السرارحة بمعز أون سبابتي موالن ويم أب تقراي كفسسو بتقرات مسرح كم زرلي بريزيدنت جزاوم محدار تقراي جنرال تادس وردت حساسيوم أب مكوز صارن محدران مريت أب قرب حيلن عدلات اللقحن زلو تسقم عودي مانيفاكتشرينج تقراي نمحواين مزمانن أبز قبر تعري انكفات كي يخون مسرح كم زدلون التحساسيوم عودي معدن أب سرعة أتيخان كبرتات وسيخ كان أب كتوات تقراي كلا سايك خون كسرح يقبعون يلم مسكرم عسراقل تشحن عصر شمونتنا عم تمرت شوعة كلاسترات حقيفوس تتعيشي كونسل مانيفاكتشرينج اندستري تقراي زعنو زفر مانيفاكتشرينج من قحن محواين تلمي عدالي من قصقاس كمز جمرة حلافيت مانيفاكتشرينج اندستري تقراي ويزرو ألماز قبرت صادق حبيرا بريزيدنت تادس وردن ويزرو ألماز قبرت صادق نزيز بلو عمتاو تلمي كونسل مانيفاكتشرينج تقراي مسرت جيرو أبستس هالة أزتا مخانو بيت صحفة بريزيدنت تابسيبو ورحوي كابز تحت حموشته مئتي كسكاب سلسته شحبر بمعقار من ناورو من محياشي يصعرو كم زلو أبالات عقوارن لقحن مقالة قليس أمالهم أتا محبر تقم أبالات عن مفتاح كسكاب حزي آستات 100 مليون لقح نا أبالاتا كم زهابتون أفليت الله يوتشوشي منسي قبر مدهن مثلا أي تقرماي برهن عبي حبر السراح معبر عقارن لقحن مقالة كقلقالو زرخمنا يوم تخونو قطباوي من نوابر من محياش ورحاوي كوحا مشتميتي كساب سلستش حبر يعقر مهلاوم يزاروهم بخلتش حي جمرنا رمانتي أتصل لنا سلستش حي قبروله سلستش أتصل يمانتي طرح مقالة يعني نازئات يعني فانا من أسئلة يعقر الخمانتي ما حبرت مسرت لما جمرها حيزة مسراتية وبورحو عقارها فليه مش 250 نايزن عقار نقحن تقميتها بزح سو كازي لقح وسيدو على تاوي سروح الصالح الهنتات اللي بالله تحتواي نزل من هاورز اللوسة صبوين زحجزها أنا نوعلي بكلاي 15 تلقى هذا جزي أنا شجر كتير من نيل نفتح رخيوي أي تابرها هاي لماريم دما كابتا محبر بملكح أب سرحتي مانيفاكتشرينج كمستوى فرن زحشو من نابرو يمرح مهلاون يقلز 400 سسان قلشح وسيلة ناي مانيفاكتشرينج مسرحنا على مسرح مشاطي بوتا سريح اللخو أم جمال زلو مات سلازت ناي مقل عقوار الأحن أفتي سرحة السوعي ليا عرسي زخيلية قلت سلازت قزاون سريحية سلازي من أسي نبزن عقوار الأحن آتيوم زي ترى لي وساعات زي ترى لي متفق جنزب قطيوم استوصلنا وارح عقيرهم استوصل لقح وسيدهم من ناورهم بزقب أخم محش اليوم بتمساسالي كابتا محبر لعلي شوعات متشحبر لقح وسيدو أبز حزوان ناستات سلسة وجنات عدل سراح كم زفت رزقلت الندمة أب مشت فساس سامنا عدوز توافر من إسي سلومن أبرها أيوم عقاري لقاحي مقالة زوج أخوه شوعات ميتي عشرة الشحية وزين توانو أنا خسيوي يلولو تدولي يسرح مركب خاي تدولي تخوينو صرح سرح دخيم خايت دخمي يا أخلني تولي سلازي وتصيتن خوي خلا خاي تخيل مات سلاز بركز ولا من اسي حزل مسالك ساب 300 10 6 من اسي لنا بقصار حاجنا نسرح درس راح فطرنايو نزقصلون 100 نمقصار حزنا لنا اكاد سرحتا محبر اي تجيتاچو تسفا ميكائيل كساب حزي استات 100 مليون بر نعوالات لقح كم ذهبت كليصوم 4 جنفرات اللواء مقاله مخوني ماچو عدشو جنفرات اللواء 9 مليون 9 شحي 809 بر أولاتها القحي ولا ما نجي اسكاف هذه باتوللا كابزيون شدشنا 258 أكلت بزي تربحت خوينا ملو حبر السراح معبر عقارن لقحن مقالة أبز حزوان لعلي 14 عبالاتن أستات 220 مليون بر كابيتال كم زلواون اتوما كايد سراح حبي روميو بانك وغاغن علم لخوا أغلقلوت كارد فيزا نمحيال مس فيزا إنكوربريت ناي محزنة ممع فريمم اتسممع بانك وغاغن ببزحن عماويل زوهاب أغلقلوت وغاغن فيزا
ኢንተርናሽናልን ደቢት ካርድን ዓማዊሉ በቲ ካርድ ዝገብርዎ መጠን ናይ ወፃኢ ሸርፊ ትራንዛክሽን መሰረት ብምግባር ስልጠና ሰራሕተኛታት ምዕቡል ሶፍትዌር ምርካብ ከምውን ካልእ ንዓቕሚ ህንፀት ደገፍ ንክረክብ ዘኽእል እዩ ተባሂሉ ነቲ ስምምዕነት ዝፈርሙ ምክትል ፈጻሚ ዳይሬክተር አገልግሎት ባንኪ ወጋገን አይተ ኪዳነ ገብረስላሴ ባንኮም ንዓማዊሉ ዘተኣማምን እዋናውን ብደረጃ ዓለም ዝተዋደደን አገልግሎት ባንኪ ንምሃብ ዘለዎ ተወፋይነት ርኡይ ለውጢ ዘምጽእ ምዃኑ ገሊጾም አይተ ኪዳነ ገብረስላሴ ወስኾም ከም ዝገለጽዎ እቲ ስምምዕነት ብቕልጡፍ ኣብ ዛዕቢ ዘሎ ስርዓት ዲጂታል ባንኪ ኢትዮጵያ ልዑል አበርክትኡ ክገብር ዘኽእል ምዃኑ ኣመላኺቶም ፕሬዚደንት ዞባ ቪዛ ንማእኸላይን ምራቕን አውሮፓ አይተ ታረቀ መሐመድ አገልግሎት ዲጂታላዊ ክፍሊት ቪዛ ኣብ ኢትዮጵያ ንምስፋሕ ንኹሉ ዝሓቆፍ ፋይናንሳዊ ስርዓት ንምፍጣርን ዓማዊሉ ዘተኣማምንን ስሉጥን አገልግሎት ንምሃብ ዕድል ዝፈጥር ምዃኑ እውን ገሊጾም ከም ጸብጻብ ገብረ እግዚአብሔር ገዳሙ ኩራት ተመልከትና ሕዚ ድማ ሸርፊ ወፃኢ ዘርኢ ሰደቃ ተኸታቲልና እንመለስ ኩራት ተመልከትና ዜናታት ቢዝነስ ዛዚምና ናብ ሳራ ክምልሰኩም ሰላም